بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. الرحمن علم القرآن. سبحان الله ما شاء الله. خلق الإنسان. سبحان الله. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. سبحان الله. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. سبحان الله. والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. سبحان الله. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.